حاول حاول عيط شوي، حاول عيط، عم نسمعك. حتى ما حدا قادر يوصل ولا بأي شكل من الأشكال. هذا كان موقف هون، موقف للبناية. هاي البناية بعرف أنا فيها حدا، فيها سكان بعرفهم. هاي البناية واقعة، سمعنا صوت هلا حدا بطل يحكي. شباب الحي عنا بنايتنا بيت أهلي وبيت عطوة، بناية غندور، وهاي بناية ريم اللي نزلت. هي الضربة في حمدون.